السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. الفيديو ديال اليوم بعيد على العجينة وعلى الخبز وعلى المسمن. اليوم اختي خرجنا واحد الخريجة وقلت اجي نشاركها مع البنات، نشارك معكم هاد الخريجة اللي صراحة دازت زوينة طبيعة. ونتمنى البنات اللي اول مره تشوف كتزاحم فيا الهضره، اللي اول مره تشوف القناه ما تنساناش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس. ايوا اجيو اخواتاتي صحاباتي والمتتبعات ديالي نساليكم معايا، ونتمنى غير يعجبكم ان شاء الله الفيديو، غتبعوه من الاول حتى الاخر. هنا كما كتشوفوا البراد كيتشحر على العواد، وهنا يا اختي رحنا دايرين القتيبات ما شهيتكم في الطبيعه. عمري اختي القتيبات. هنا القتيبات اختي في الطبيعه، هنا الخبيز اختي ديال الطاجين، داكشي كلشي عندنا بدي، ما كايناش شي حاجه مصنعه. انا يا اختي الشهده ولا ما عرفت سميتها. انا راه جبته مغسول من الدار، البيدوت الماء الغريري فاش نشربو. ايوا المهم راكم عارفين الخرجه كيفاش كتكون. طويبات ديال السكر، كنقول لكم هذا الخبز راه ديال الطاجين، خبز ديال الطاجين. كنشكرك مرتلوسي، راه حقاش هاد الخبيزات مطيبه مرتلوسي، الله يعطيك الصحه من هذا المنبر. واخا راك ما جيتيش معانا ولكن خبيزاتك جاو. خبيزاتك جاو معانا، الله يعطيك الخير الله يعطيك صحيحتك. المهم كما كتشوفوا هنا راه كنعمروا القتيبات، و بقاو معنا حتى الاخر، ان شاء الله غادي يعجبكم الفيديو. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم الطبيعه وكيعجبهم يخرجوا يا اختي ويتزاراو ويبدلوا الجو، يبدلوا دوك 4 الحيوط كما كنقولوا. هنا راني العافيه تبوصت. العافيه تبوصت ليا. انا كنخوي الفاخر حيت كنصور بها هو ولدي فيطلع ليا هنا كيلعب، الدراري الاخرين مشاو يلعبوا الكره، هذا بقى مسكين بحيته، خلاوه ليا وليدي هنايا كيبكي، بغا يتبعهم مبقاش عرفهم فين مشاو. هاد الجرده راه معروف، هاد الجرده كاينه في اسفي سيدي بوزيد. هي صراحه الجرده راها كبيره، غير حنايا جلسنا في هذه لحقاش غنشعلوا العافيه وداكشي كما كتعرفوا. جرده كبيره فيها 4 البلايص. المهم هاد البلاصه حنا جلسنا مطارفين، ما البلايص الاخرين هما اللي فيهم كيجلسوا فيهم الناس بزاف، وفيهم كاين الالعاب ديال الدراري الصغار وداكشي. المهم حنا هنايا تفرزنا لحقاش بنادم كتجلسي تشوي وداكشي. شو ما تجلسي حتى الناس وانتي كديري في القطبان، وهذا الشيء اللي عطوه. المهم البراد تبوصت ليا العافيه ما بغات تشعل. غنتلاوط انا والكيسان. كل كاس من لون. هانتوما هذا الشكل وهذا الشكل وهذا الشكل، واش 3 اشكال. الشبكه لحتها الشبكه اللي كنكون جامعه فيها الماء. فرجت هنا واحد اليزار. ايوا نقول لكم شوف كي مفسفشه وزينه ورطبه بلا خميره بلا ملح. بلا سكر. شوفي زوينه دايره، الله يعطيك الصحه اللي صايبتيها، الله يعطيك الطعم صايبتها انا ما نكذبش نقول لكم انا اللي صايبتها، ماشي انا اللي صايباها. الخبز ماشي انا اللي مطيباه اختي مرتلوس، الله يعطيها صحيحتها ويخلي ليها نعز عليها، هي اللي مطيبه داك الخبز. انا راني كنشحر هاد البراد، شعلت عليه العواد، بغيت زعما حتى الاخر ونزيد الفاخر باش يقادنا الفاخر والشوا، تشطرت معاه. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا برد كنزيد في العواد. برد ولا كحل كنتي ما كاين ما احسن من البراد يا اختي، يكون طايب على العواد، تجي فيه واحد البنه، يا سلام يا سلام. خليني من البوطه ومن داكشي المزوق، هنا راه ما كاين لا الزواق ولا حتى حاجه، ما كاين غا جلست اختي في الارض وفي الطبيعه وريحه الربيع. واخا يتخوى لك الماء، واخا اختي يطيح لك الحاجه في الارض هزيها، خليني من داك الطبجاق ديال والو.
اختي غنوسخ هادي ولا نوسخ لا، واخا طيح لك اختي في الارض هزيها. شوفوا الناس دايزين، شوفوا اش غنقول لكم، ما كاين ما نقول لكم. المهم هذا المنظر يا سلام يا سلام. انا هاد ملي بديت وانا شاده لكم على البراد كنقول لكم شوفوا البراد. انا شويه ندوز لكم على القصيبات. هما القصيبات كيعمروا، هادو راه غير ديال الكبيده، غير الكبيده والشحيمه. نشهيتكم فيهم الكبيده والشحيمه يا اختي، ومع داك البريريد ديال اتاي، ومع الخبيز يا اختي ديال الطاجين. ودي انا جاي عندي وكيبكي وكيقول لي بغيت حسن بغيت حسن. وحنا يا اختي هنايا نشطنا ناشطين ومصفقين وكلش كشريرينو. سمحوا لي تقول لي ملي بديتي تضحكي، وانا يا اختي ماني ما نضحك. هذيك الحاجه راه بغيتي تضرب بها شي واحد، وناري ناري الا ضربتي بها شي واحد ما ينوضش. انس شوف طالع لي الدم كيقول لي بغيت اسماعيل بغيت حسن. انا شوف الحجر فين دايره. مشارجي حجر. اودي انس الله يهديك، اودي انس الله يهديك. هنا راه البراد زدت عليه عاوتاني الدخاخن، زدت عليه العواد، ما بغاش يتشحر. دابا غندير النعناع. شفتوا اللي اختي درت النعينيات يا اختي، داك النعينات ملقمين ريحتهم كتنجنج. شفتوا بغيت نهزو حرقني البراد. نقول لكم راه حرقني حرقني البراد. نمشي نجيب باش نهز البراد ونجي نهزو، راه هزيتو غتبقى لي الغلاقه في يدي وغتخوى البراد. ايوا هنا اختي ها هما القتيبات. شوفوا الفرينه كي دايره، ما كاين لا شويه لا والو، كاين عقتي من هاد الجي عقتي من هاد الجي وحجرات من هنا. ايوا اراك الفراجه ما كاينه. الله يعطيك صحيحتك. ايوا نتمنى يعجبكم هاد الفيديو يا البنات. هانتوما اللي جالسه وعاكزه خرجي اختي للطبيعه، واخا خرجي غير بريد ديال اتاي ومسيمنات. المهم بدلي الجو، المهم تبدلوا الجو. ايوا غنقول لكم الى هنايا. قربي تسالي الفيديو ديالي. قربي تسالي الفيديو. هانتوما هنا راه حطيت البراد يتشحر، حطيت البراد ديال البنات هو كيمكشكش ومنجنج. شوفوا كي داير. هادي في خاطر الناس اللي كيبغونا كندير لكم هاد البراد وهاد الكويز ديال اتاي. الصحه والراحه. ولا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايك واشتراك، ونقول لكم مع السلامه والى الفيديو الجاي ان شاء الله. تابعوني وما تنسوش اللايك واشتراك وتعليق زوين اللي عجبكم الفيديو. من طبيعه الحال مع السلامه والى الملتقى، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.